اليوم مع فيديو جديد. نتمنى تكونوا على خير. اليوم غنتقاسم معكم رغيفات في الفران تيجيو مقرمشين وزوينين ولذاذ. هاد الرغيفات غادي نحتاجو الحشوه. هنايا عندي الدجاج، من الاحسن بغيتو الدجاج او لادنت، انا من الاحسن كندير الدجاج كيجي فتيتي. عندي هنايا تقريبا 300 غرام 350 غرام ديال الدجاج مقطعه طريفات صغيورين. وعندي هنا غنحتاج بصله مويه مشلضه، واحد خيزويه كبيره او جوج صغار محكوكين. غنحتاج الفيرميسيل، غنحتاج هنايا تومه بودر وزيت نوار الشمس، غنحتاج لا كريم، الصوجا اللي هي ضروريه، لا موطارد، وغادي نحتاج الملحه والبزار، وغادي نحتاج اختياري سودانيه او الحار اختياريه. بالنسبه هذه الحشوه. اما بالنسبه للعجين فهنايا عندي جوج زلايف ديال الفرص، هادو زلايف كبار ديال الفرص باش ديال الحريره كنعبر بيهم. جوج زلايف ديال الفرص. غادي نحتاج زلافه صغيره صغير منهم ديال الفينو، وغادي نحتاج الخميره قليل من الخميره، غير واحد القبصه ديال الخميره. وغادي نحتاج هنايا عندي سنيده، معلقه صغيره سنيده. وغادي نحتاج الملحه الحشوه حتى هي. وهنا عندي الماء كيكون دافي باش غادي نعجن. هذه هي العجينه ديالنا. اول حاجه غادي نبدا بالحشوه العجينيه، اخر حاجه غادي ندير خديت بول غادي ندير فيه هذا الدجاج. لان ديجا غسلته. وغادي نضيف له تومه بودر، واحد نص معلقه ديال الثومه بودر، وغادي نضيف له الصوجا. انا هنا عندي الصوجا بالشامبينيون فهي احسن، واحد المعلقه صغيره ديال الصوجا. غادي نضيف لا موطارد حتى هي معلقه صغيره ديال لا موطارد. غادي نضيف الملحه، ما نكثروش الملحه لان الموطارد فيه الملحه، ومازال غادي نديروا الملحه في العماره. الملحه كتبقى على حسب القياس، كل واحد اللي كيبغي الملوحه. هنا البزار غادي ندير واحد 4 معالق د البزار. وهنايا عندي السودانيه اختياريه، هاد السودانيه اللي كياكل الحار يديرها. وغادي ناخذ لا كريم، الا ما كانتش لا كريم فبلاش، يمكننا نعوضوها بجوج معالق كبار ديال دانون مسوس. الا ما كاينش ماشي مشكل، جوج معالق كبار ديال لا كريم هنايا. وغادي نخلطوا هذا الخليط كامل ونخليوه على ما نصاوبوا هاد المكونات الاخرين ونستعملوه على ما يشرب هاد العطريه. غادي نحطوه جانبا. وهنا غادي ناخذ فاش غادي ندير الفيرميسيل. هنا عندي غير الباكيه الصغيره، الا بغيتو ديروا ديال الروز حتى هي كتصلاح مزيانه. هنا ندير لها الماء طايب ونخليها ترطب على ما نشحر البصله. هنايا خديت مقله غندير فيها هاد شويه ديال الزيت، قياس 4 معالق كبار ديال زيت نوار الشمس. وغادي نضيف لها البصله باش تشحر. نخليها هنايا تشحر حتى تدبل لينا مزيان، عاد نضيف لها خيط الزبر
هنايا من بعد ما دبلات لنا البصله غادي نضيفوا لها الدجاج. هو الاول حيت الدجاج كياخد طياب اكثر من الخيزو. هنا نخلي الدجاج حتى يشرب داك الماء ديالو اللي هبط منه، ديك المريقه تشرب باش يتنطر شي شويه. عاد نضيفو خيزو، دابا نضيف خيزو ونخليه حتى ينزل الخيزو. وغادي نضيف الشعريه اللي راني قطعتها، صفيتها وقطعتها. هنا غادي نضيف شويه ديال الملحه وغادي نضيف البزار، شويه البزار نتاكدوا ان هذه الحشوه نشفات ما فيهاش شي صوص. ضروري الحشوه ديال الملاوي كيف ما كانت خصها تكون ناشفه. خليوها شويه في البوطه ومن بعد نتبع عليه. اللي عزيز عليه لاصوص ديال الصوجا يزيدها، اللي لا ما كنتوش كتبغيوها بزاف تكتفوا بداك القدر اللي درنا في الدجاج. انا هنا غادي نزيد واحد المعلقه صغيره ديال الصوجا، نستعجبني المذاق ديالها في هذه الحشوه بالضبط. تجي النسمه ديالها تجي زوينه. كتشوفوا الحشوه ديالي راه ناشفه تنقله، غادي نطفي عليها ونخليها حتى تبرد عاد نستعملها. وهنايا من بعد ما وجدت الحشوه وخليتها تبرد، هنا غادي نبدا نعجن عجينه. كيقلنا جوج الزلايف، هذه زلايف هاد الحريره ديال الفرص، وزلافه صغيره ديال الفينو اللي ضفنا، الخميره. هنا الخميره غير هكذا قبيطه ديال السبعان اللي كنضيف، ما كنديرش بزاف. وهنايا نص معلقه ديال سنيده او معلقه صغيره ديال سنيده، والملحه الملحه كتبقى على حسب الذوق. وانا في اي عجينه ديال مسمنات كيعجبني نضيف زيت نوار الشمس، وكاين اللي كيبغي يضيف زيت العود
وغادي نعجن بالماء يكون دافي، ضروري الماء يكون دافي. اللي بغى يعجن بالعجانه ندير العجانه يعجن، كيبقى اختياري. غادي نعجنوها بحال العجينه المسمن، ما تكونش قاصحه وما تكونش مرخفه بزاف او خفيفه بزاف. هنا من بعد ما عجنتها ودلكتها غادي نغطيها بلاستيك ونخليها ترتاح واحد 20 دقيقه، عاد نبدا نخدم بها باش تعاونني في التطليق. هنايا من بعد ما العجينه خليتها 20 دقيقه كتشوفوا كتكون طلقات معايا، شتي كي كتكون طالقه. غادي ندهن يديا بالزيت باش غادي نكورهم كويرات. غندهن غير يدي شويه باش ما تدخلناش الزيت في العجينه. هنا غادي نديروا الكويرات على حساب القياس اللي بغيتو، نديروهم على هذا القياس. هنا من كورتهم كاملين عاد ندهنوهم بشويه ديال الزيت. في الاول ما نكثروش الزيت باش ما تدخلش في العجينه، هكذا نخليهم ونبداو يرتاحوا واحد 5 دقائق ونبدا نطلقهم. وهنا باش نطلقوهم نحتاجو الزيت، هنا الزبده وعندنا الفينو. غناخد الزيت ونبدا نطلق المليويات. بحال اللي كنصاوبوا الملاوي عاديين. وغادي نديروا لهم الزبده وغنديروا نرشوا بالدقيق مزيان ونتنيوهم. نعاودو نرشوا هاد البلاصه ونطويوهم بحال اللي كنطويو الملاوي، نخليوهم يرتاحوا. بقاو مستمرين في نفس الطريقه تنكملوا المليويات. هنا من بعد ما طويت كاع المليويات اللي عندي، دابا غادي نبدا باول وحده صاوبت. غادي ناخدها هنا، غنحتاج غير الزيت وغادي نطلقها
مزيان. كي كتشوفوا غنطلقها مزيان حتى تترقق العجينه هنايا الملويه. كي كتشوفوا بحال شويه كيبان لينا الرخام الارض. غادي ناخذ الحشوه اللي صاوبنا واللي بردات وغادي نعمر بها المليويات. ندير هنا القياس، نديروها هنايا شويه عامره، نديروها في الوسط الحشوه وغادي نطويوها عادي بحال اللي كنطويو الملاوي هكذا. وهاد الطراف هادو غادي نطلقوهم مزيان هكذا، نحاول يكونوا متساويين. نطلقوهم مزيان. واحد غادي نديروه في هاد الجهه هادي على هاد الشكل، والثاني غادي نحاولوا نقلبوا الملويه بهاد الطريقه هادي سهله. وغادي نطلقوا هاد الجهه باش غادي نديروها من الجهه الاخرى باش ما تجيناش جهه رقيقه وجهه تكون مضوبله فيها العجينه. غادي نطويها على هاد الشكل هكذا وكنضغط كي كتشوفوا كتجينا هنا طويه وهنايا طويه، باش الا طويناها بجوج في جهه واحده غتجينا هاد البلاصه غليظه من نجيو ناكلو وهاد البلاصه رقيقه. ما هكذا كتجي العجينه متساويه كي هنا كي هنايا. ونحطوها في لاطه اللي غنكونوا دهناها ديجا بالزيت وغادي نديروها في لاطه الفران. ناخذوا الملبيه الزيت وندهنو نطلقوها مزيان. على هذا الشكل هذا كتشوفوا كتكون رقيقه ماشي بزاف كيف ما في الاول طلقناها، ولكن كوميم باش تجينا الملويه مورقه. غناخذوا الحشوه نديروها في الوسط نقادوها ونطويو بحال اللي كنصاوبوا الملاوي هكذا. والجهه الاخرى هكذا ونطلقوا هاد الجنيبات كما قلت لكم في الاولى. طلقوهم مزيان الاولى غادي نديروها على هاد الجهه وغادي نقلبوا الجهه الاخرى ونديروا هادي على هاد الجهه. ها نتوما نديروها في اللاطه. هنا درتهم في اللاطه غادي ندخلهم يطيبوا من التحت. ملي بغيو نطلعوهم يتحمروا عاد غادي ندهنهم. والفران كنكونوا ديجا مسخنينه على اقصى درجه قبل ما ندخلوا له المليويات. من بعد كنقصوا كنردوه على 200 او 220 هكذاك وكنديروهم لتحت يطيبوا. من بعد عاد كنحمروهم. هنايا من بعد ما طابوا شويه من هنايا تحمروا من التحت غنبغيو نحمروهم. هنا الا كنتو بغيتو ديروهم في الكونجيلاتور يبقاو معكم مده طويله فاكتفيو بهذه الطريقه هذه وغادي وديروهم في لي بواط وفرقوا بيناتهم حتى يبردوا بالحق
حتى يبردوا ونديروهم في لي بواط ونفرقوا بيناتهم بلاستيك ونستفوهم وناخذوا الوقيته اللي غادي نبغيو نحطوهم نجبدوهم وندهنوهم انا هنا عندي الصفر ديال البيضه والصوجه والخل وندهنوهم. بغيتو تدهنوهم غير بالصفر ديال البيض والخل حتى هي مزيانه ندهنوهم ونحمروهم. ولا بغيتو تحمروهم وديروهم في الفريغو كيبقاو حتى هما بطريقه مزيانه. ولكن اللي كيبغي شي حاجه هكذا تكون بحال عاد طابت هنا غادي ندهنهم. وهادو هما المليويات اللي صاوبنا اليوم كيجيو مقرملين وزويونين كي كتسمعوا كيجيو مورقين. انا نقطع معكم هذه كي كتسمعوا تقرميشه ديال الملاوي كيجيو من الداخل مورقين ما كتجيش عجينه غليظه بتاتا الا تبعتوا الطريقه ديال الطي ديال الملويه. كنتمنى يعجبكم الفيديو وتعجبكم الوصفه وتشتركوا معايا في القناه وشكرا.